حنا في الرياض نحبكم، نشيل همكم وننتظركم. يا كويتي، وش افطرت اليوم؟ تدري ان ريوقنا اروق من ريوقكم؟ اذا ما تصدقنا تعال، تعال طيارة، تعال سيارة، او تعال بالهارلي، تعال الرياض. بس اذا جيت بطل حركات مربية، ما يحتاج مرسيدس بنتلي وساعة باتيك. نعرفك ترى، نعرفك زين، حمود عبود، خلود جسور، قوس مجبوس. ليه ما تزورونا؟ ما عندنا هايد بارك، بس عندنا البجيري. جرب تتمشى فيه، جرب تتعشى فيه، جرب تضيع فيه. يا كويتيين، احنا طول عمرنا نشوف بيوتكم، تعالوا شوفوا بيوتنا. شوفوا البيوت البديعة في حي البديع، ولا اشرب من قهوة باء في حي الرفيع. بس لا تتعشى في مطعم، لأن نص مطاعمنا مطاعمكم. تبي تتعشى؟ تعال تعشى في بيتنا أو في مزرعة في العينة من تطبيق حيهم. وإذا مالك بالتجارب المفعمة بالحياة والحكي هذا، خلاص عيل، عندك فيها رياض. تعال تفشخر، تمظهر، بخشش وتسوق. أسواقنا مليانة سديريات منفوخة، جوكم. أعرف وش قاعد تقول، طع هذا يتغشمر. إيه يتغشمر، حنا تعلمنا الغشمرة منكم. تعالوا اسمعوا غشمرتنا الحين، كل سهرة خميس في كوميدي بول. أهل الكويت، ما مليتوا من البحر؟ عندنا زيه، بس من رمل. شوفوا مخيمات الرياض الجديدة، تعالوا شوفوا الغروب فيها، في لحظة يصير النظر بحر. يا أهل الكويت، ديرتنا ديرتكم، سكان المعذر يذكركم، عرقة تذكركم. قصتنا واحدة، حكايتنا واحدة، ذكرياتنا واحدة، حنا فيكم ومنكم. ليه ما يصير ريوقنا واحد؟ تعالوا افطروا عندنا، جربوا كبدتنا، جربوا شكشوكتنا، جربوا دوار السعادة، أو شوفوا دوار الكويت بالملز. يا كويتيين، حنا ننتظركم، أو بالأصح ننطركم، إذا الرياض بتقول لكم